بالسعيدية وعلى هامش المرحلة الأخيرة من برنامج عطلة للجميع، نظمت جمعية عصافير السلام مسيرة تضامنية مع الأطفال المحتجزين بتندوف للمطالبة بفك الحصار عنهم وتمتيعهم بكافة حقوقهم. ريبورتاج عبد الحميد المرابط وعبد العلي عميرش. هي رسالة سلام وتضامن من شرق المملكة إلى جميع ذوي الضمائر الحية في العالم، حيث احتشد عشرات الأطفال هنا بالسعيدية للتعبير عن تضامنهم مع أطرابهم وذويهم المحتجزين في مخيمات تندوف، مطالبين بفك الحصار عليهم وتمكينهم من العودة إلى الوطن الأم. احنا يا أطفال جمعية عصافير السلام ضمن هذه المسيرة تضامنا مع إخواننا الأطفال في مخيمات تندوف من أجل رفع الحصار عليهم، ولهذا نحن ننادي كل أطفال العالم من أجل التضامن معهم. جينا هنايا باش نتضامنوا مع الأطفال ديال تندوف، حيت في المخيمات ديالهم محرومين من الحقوق ديالهم، من التربية ومن التعليم، وجينا باش نبينوا لهم بأن كاع الأطفال عندهم حقوق في التعليم في التربية. هذه الوقفة التضامنية نظمتها جمعية عصافير السلام بساحة 20 غشت وسط الجوهرة الزرقاء السعيدية على هامش المرحلة الأخيرة من برنامج العطلة للجميع، مسيرة رفعت شعار نداء لكل أطفال العالم من أجل رفع الحصار عن أطفال مخيمات تندوف. احنا بغينا نرفع واحد الرسالة باش حتى الطفولة حاسين بالوضعية المزرية اللي يعيشوها المحتجزين، الأطفال المحتجزين في مخيمات تندوف، من أجل رفع الحصار. وهذه الرسالة لن نتنازل يعني عن الحقوق المهضومة لهؤلاء الأطفال إلى حين تسوية هذا الملف، والمناداة للأمم المتحدة باش أنها ترسل واحد اللجان لتقصي الحقائق. هي إذن رسالة متجددة من أطفال المغرب للتنديد بالاستغلال البشع للأطفال المحتجزين بتندوف من قبل البوليساريو، والتي تستخدمهم ورقة لاستجداء المساعدات الدولية.